أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم المميز والمتميز مع زوربا. هناك شيء ما يسمى بالكريدت كارد، أي كرت ائتماني، يعني يخليك وين؟ في السيف سايد، مؤتمن أنت عليك، يعني في أمان. طيب، ولكن هذا الكرت يا جماعة الخير بعد ما فكرت طويلا وجدت أنه الفائدة المحققة منه قليلة جدا، بل ولا يوجد هناك فائدة. أثبت لك عن طريق العلم والدراسات. شوف، ما هي الطريقة التي تتعامل فيها هذه البطاقة؟ أنت تذهب إلى البنك، أنت بحاجة إلى مصروف ومبلغ مالي معين، تذهب إلى البنك. البنك بابتسامة وبصدر رحب يقول لك أهلا وسهلا، ويلكم سير، تتفضل، انتهيت. يوم اللي انت تتفضل على الكرسي بالبنك خلاص راحت عليك. ليش؟ يقول لك هذه بطاقة ائتمانية فيها مبلغ كذا، 10,000 50,000، اصرف على كيفك يا زبوني العزيز. انت تنبسط، الله غطيت مصاريف وكذا وتصرف، وفعلا هي بس سحبة واحدة وانت لا تدفع شيء. ممتاز، هذا الكلام رائع جدا وحضاري. ولكن اسأل نفسك، هل البنك يقوم بهذا العمل حبا بالمواطن، على سواد عيونك، او على زراق عيون زوربا خضارها؟ لا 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 لا، هناك مأرب خفي ودفين. انتبهت على الصوت؟ الموضوع مرعب. شوف، ما طلع صوت زوربا، طلع صوت ارعب من زوربا. المهم، البنك يعطيك البطاقة ويقول لك روح اشتري وتلذذ وتمتع ولكن اقطع منك، شوف يعمل لك يتمسكن، اقطع منك 2 أو 2.5% من المبلغ اللي انت تستهلكه. انت مبسوط على المصاري، جاي لك رقم كبير، اقطع اوكي، وتدفع عليه شهريا، يعني بعيد الامد. انت تنبسط، تاخذ الكارت وتطلع. هذا ربا، ما علينا. هذا رقم واحد. 2، البطاقة يا جماعة الخير، انت لما تدفع 2.5% شهريا معناها ايش؟ على 10,000 انت تدفع 30% سنويا، وطبعا الفوائد تتركب دون ان تدفع، ولا يسمحون ان تستخدم ما انت سددته من ضريبة، انت لا تستفيد منها. الان يا جماعة تكتشف انك تسدد 500 وهم يأخذون ماذا؟ 250. يا سلام، شوف الذكاء. ومعنى هذا انك يا زول، يا صديقي العزيز، يا ذكي، تكون قد دفعت آخر السنة 3,000 هدية مجانية على 10,000. شوف، أنت أخذت 10 ولكن آخر السنة أنت دفعت 3,000. هل انتهت القصة عند هنا؟ أبدا، نيفر، لن تنتهي. لماذا؟ لأنك تصبح مديونا بشكل دائم. هذه 3,000 سنويا لن تسدد وستظل تتراكم. الآن انتهى الرصيد في هذه البطاقة، ماذا نفعل؟ تركب علينا ديون أخرى غير المدارس والأكل والمشرب وإلى آخره. نذهب إلى بنك آخر يقدم عرض أفضل ونسحب بطاقة أخرى، وهلم جرة اتسترا، هكذا يعني. لذلك يا جماعة الخير الحل بسيط جدا: قوة الإرادة، التصميم. فكر يا أخي، مد لحافك بقدر طول الساقين يا جماعة. شوف هذا المثل القديم ولكنه مفيد. أنت ما معك مصاري، تقشف، أمسك نفسك قليلا حتى تتعدل الأمور وتتيسر. لا تسرف ولا تورط نفسك بأشياء قد تعود عليك بالضرر والديون. هذا هو الكريدت كارد. وأنا شخصيا لو واقع بهذه المصيبة أمسك الكريدت وأطقه وأكثره وأحرقه، ولا أدخل هذه الدخلة الشنيعة جدا، لأنه نهاية المطاف إما السجن أو الحبس أو الأسر. عليك دين يا أخي، عليك دين يا ابن الحلال. لذلك يا جماعة أنهي هذه الحلقة وأقول لكم: اللي عليه دين ما ينام مرتاح، وناموا مرتاحين. كان معكم محدثكم الغالي العزيز زوربا من برنامجه المميز والمتميز مع زوربا، والسلام عليكم. هذه انتهت، هذه دينها أكبر. أقول يا مهدي، البنك الجديد اللي فتح بآخر الشارع، تعرف الرقم؟ تعرف المدير؟ والله يقول له يا مهدي أنا أخذ عدد من بطاقات الائتمان، يعني ومنها نفذ ومنها عليها غرامات وتأخير وكذا.
يعني اريد بكل تواضع اخذ قرض مبلغ مالي. ها؟ اجي لعندك وتشرح لي وتكلموا يعني فورا، تتواسط لي. انا لا احب الواسطه يا اخي. ماشي الحال. لا باذن الله باذن الله انا ملتزم بالدفع. طبعا طبعا.